السلام عليكم اخوان، معكم خوكم اشرف. فيديو جديد. في هذا الفيديو غنوريكم واحد المعلومة كيطيح فيها شحال من واحد. كتبغي تبدل سيلندر الماكينة عادية، ماكينة 110، كطيح في واحد المشكل. شنو هو؟ كتشري السيلندر، حنا ما مركبين لا بيستون لا والو، هانتوما بلاتي دخلو راشين من هنا باش ما تعنكشناش. تشري السيلندر كتبغي تركبو كتطيح في واحد المشكل. شنو هو؟ دابا انت اجي معايا هنايا، شوف هنا دابا السيلندر ها هو غادي يدخل ياك كما كتشوف، ولكن كاين واحد الفراغ ها هو، واخا تضرب عليه بالمطرقه، واخا دير اللي درتي، واخا تخبط عليه بالمطرقه ها ها والو ما يدخلش، طير وتنزل ما غاديش يدخل. المشكل اللي كاين في هاد المشكل اللي كيوقع شنو هو؟ مشكل وقيله السيلندر من هنايا في التقابي ديال الاتجاهات، رغم ان هاد السيلندر هذا كان خدام، زعما ماشي اول مرة غادي يخدم ولا، غير هو ما كانش في هاد الماكينة هادي كما كتشوف. دابا المشكل ما كاينش حتى في هاد الدورة هادي، يعني ال gorge دخل، راكم كما شفتوا دخل ال gorge، بقى واحد شوية ما دخلش. ماشي نقولوا هذا كيتوشي اللور في الماكينة، لا، سيلندر طول من هذا وتدخلوه غيدخل. كيكونوا زايدين سيلندرات حتى لهنا، هذا راه قصير شوية، يكون تقريبا حتى لهنايا زايد واحد شوية، زايد واحد 5 مليم ويدخل. كما كتشوفوا المشكل فين كاين؟ المشكل كاين في هاد ال guide، هاد les guides هادو اللي هنايا، هاد les guides اللي هنايا غتحيد الفوقاني، هاو شتيه هذا غتحيدو، غتخلي التحتاني، ها هو راه التحتاني كاين باش يبقى ديما مقيدي لك السيلندر، غتقيديه بهذا وبال clou. دابا فاش غتحط السيلندر غيدخل عادي، ما كاينش مشكل، ما كاينش غرام ديال المشكل. ها دخلوا la chaîne من هنايا، ها نتوما شو السيلندر غادي يهبط عادي. شوف هنايا معايا راه ما يبقى لا فراغ لا والو، غير نقادو يشد بلاصتو، ها داز عادي، ها بقى لا فراغ لا والو، ها هو شد بلاصتو نيشان عادي، ما كاين حتى مشكل، دير اللي بغيتي. هذه هي المعلومة ديال اليوم. المعلومة كيكون شي défaut في السيلندر هنا في الثقبه ديال ال tige كتكون مزيره مع ال gorge اللي هنايا، هنايا راه مزيانه من القدام عادي، راه تجيب joint culasse، ها هو تجيب joint culasse عادي كما كان ديرو راه خدام en marche، ما كاين حتى مشكل. كما كتشوف ها تبلاصي الكيدات ديالك ديال هنا ديال القدام، ما كاين حتى مشكل، كلشي مريقل، كلشي joint مسونطري، كلشي. المشكل كاين غير اللور، اللور ما كيبغيش يدخل لك في ال clou، هذا هو السبب. الا كانوا عندك les guides اللور حيد هذاك الفوقاني، حيد هذا الفوقاني من هنا وغادي يدخل لك السيلندر. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، تهلاو.